بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة معانا دلوقتي جهاز نوكيا 105 بيدينا شاشة بيضة. طبعا في ناس كتير من الزملاء بيقع في نفس المشكلة، بيغير الشاشة على طول، بنلاقي نفس العطل بيقابله. فاحنا مع بعض ان شاء الله كده هنحلها، مفيش دقيقتين هنكون مخلصينها مع بعض ان شاء الله. بسم الله. زي ما انتم شايفين كده الشاشة بيضة. نيجي هنا يا شباب، بنعد رجل الخمسة، ادي 1 2 3 4 5، تمام، خمسة هنا، وبنلف ظهر التليفون بنعد المقاومة التالتة، ادي 1 ادي 2 ادي 3، هنوصلهم ببعض هيشتغل معانا على طول ان شاء الله. نشوف كده مع بعض. والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. خدنا رجل الخمسة من هنا يا شباب. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. رجل الخمسة. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني. نجيب بقى نعد من هنا، ادي المقاومة اتنين التالتة، هنوصل في التالتة. إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم يا شباب في الرجل التالتة. طبعا هو كان فصل إضاءة وعملناه، طب بس يعني الإضاءة سهلة الكل بيشتغل، بس المشكلة عندنا في الشاشة البيضاء إن الكل بيعاني منها. نجاوب كده مع بعض. السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب دقيقة واحدة. أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم. تمام، مشكلتنا اتحلت بكل بساطة الحمد لله. وقتل داود جالوت وآتاه الله